خياتي بنياتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. الزلف الوقتاتي حدايين، مرحبا يسكن على، مرحبا بكل المشتركات الجدد. اذا قبل ما نبدا الفيديو نطلب منكم ديروا لي j'aime و un commentaire qui fait plaisir. اذا اليوم جبت لكم وصفه المشوشه. هذه الوصفة وصفه المشوشه يديروها خصوص المناطق، منطقة القبائل، للنفسة ثاني كي يختنوا ولادهم. اذا واحد الوصفة هايلة هايلة، انا نحبها نموت عليها، وصفه قبائليه بامتياز، واحد كيما مغذيه وفيها فيتامينات بزاف. سكينة اختي تمشوش la recette تمشوش. اذا ان شاء الله تنال اعجابكم. اذا لتحضير هذه الوصفة البسيطة جدا، اذا وصفه سهلة سهلة، اذا حنعطيكم طريقه بسيطة جدا. اذا نخدم سقيتي مشوش. اذا واش لازم لنا هنا؟ احنا حبيبات بيض اتمنى اني دايرة دوك البيض على حساب المقله ولا الكاسرونه اللي طيبي فيها، لقيتي ملالين على حساب المقلين نار، على حساب كاسرون تاع تسبض تمشوشتين. نعم، اذا هنا عندي 8 حبات بيض، 8 حبوين ملالين. voilà، انا نوسي على حسب المقله تاعي. voilà، اذا بسم الله ونتوكل على الله. اذا وصفه قلت لكم سهلة بسيطة جدا، بطريقة مبسطة وسهلة. voilà، اذا هنا قلت لكم عندي 8 حبات بيض. هذه المناسبات في النفس يديروا لها بزاف، كاين هذه وكاين ثاني واحدة مشوشة ثاني، واحدة اخرى تجي كي شغل roulé، درتها لكم déjà في الوصفة تاعي، عفوا في القناة تاعي. اذا هنا بعد ما فقست كامل البيض تاعي ندير رشه ملح، اذا رشه ملح، ونبدا نضرب بال batteur. دوكا الى تقدري بالفرشه ثاني، بالفرشيطه وانت تطلعي فيه. انا حبيت نسهل على روحي، voilà، ماش حبيتش نعيي روحي، قلت نستعمل batteur باش نهوي مليح هذاك البيض يولي لي يطلع مليح مليح. اذا نضربوه مليح مليح حتى قريب ي doubler de volume، حتى يضاعف الحجم نتاعو. لاقيني اثناء كيسقانا كنثوره. voilà، نسخلط مليح مليح لما يقول تملاليني ال double de volume. بهذه الطريقة نضربوهم مليح مليح واحد 2 دقائق 3 pas plus. voilà، اذا هذه الوصفة طلبوها مني بزاف، قلت نديرها لكم بطريقة بسيطة حتى المبتدئات يقدروا يحضروها. هنا دركا عندي 4 مغارف، 4 مغارف فرينه، 4 cuillères هذوك الكبار. اذا ذاكيني خمار 4 طنجاوين، عندكم من 4 حتى ل5 مغارف تاع الفارينه. دوكا voilà، تحبي تجيك خفيفة بزاف ديريها 4 برك، معمرين وشنو عمروهم 4 مغارف معمرين مقبين. داكي 4 طنجاوين الفارينه تشورنت مليح مليح، 4 حتى ل5 مغارف. voilà، 5 تقدري ثاني تزيدي حتى ل5 الا حبيتي تجيك شوية خشينه. انا حبيت ندير 4 باش تجي خفيفة. هنا نضربها une seconde برك هكا، قسمه ندخل غير هذيك la farine، ما نضربهاش بزاف باش ما نهبطش هذاك البيض. voilà c'est tout، هذا ما كان. شوف كيفاش تجيكم la texture تاع ها الخليط تاعكم. voilà، اذا شوفوا الخليط كيفاش يجي، يجيك شغل مسكوتشو. voilà، نفس الشيء، نفس. كما يقول القوام. هنا درت 5 مغارف زيت يسخنوا، وهنايا ثانيك في الكاسرونه هذه زدت سخنت قيس كاس اتاي تاع الزيت. ذاكي ديال المقلي 5 غنجاوين الزيت، وذي كاسرونه تمشطوح خدمة قيس الكاس اللاتاي الزيت الريق هذه يحمو مليح. هذه هي parce que نسحقو من بعد. هنا دوكا نفرغ الخليط تاعي داخل الزيت سخونة. شوف بهذه الطريقة، شوف حاني نوري لكم même كيفاش يجيكم القوام تاعو. voilà بسم الله ما شاء الله. اذا هذه الوصفة يطلبوها بزاف من المشتركات. voilà هنا دوكا كنت تشوفوا هنا واش دوك نوري لكم كيفاش ديروا. هنا دوكا هذا الفورنو اهو، شوف نقصت له تماما، درتو على نار قليله جدا، ونغطيها ونخليها طيب على مهلها. هنا ذاكي ثوران نقصاصي وفورنو مليح مليح بشكل غتسب ثورا عمارة ولي غنحاول les côtés ذي زكواغن الزرابليك ذاين ثبت سوده. هنا دوكا واش هنايا بعد ما مرور، بعد ما تشوفوا طابت على الجوانب، تشوفوها حمارت لكم، تشدوا هذيك الزيت السخونه وتفرغوا من الفوق هكايا كيما راني ندير. voilà ذاكي ثورا ميث بوا نعرفت ميث بوا سواده استخدمت الزيت ني حمان يرغانا كني سفله بهذه الطريقة. voilà هاكو تشوفوا دوكا كيفاه. هنا خلاص طابت لي، زدت فرغت لها الزيت سخونة من فوق، نروح نقلبها بهذه الطريقة. voilà شوفوا كيفاش جات ما شاء الله. بسم الله. voilà شوفوا الله يبارك ما شاء الله اللون تاعها كيفاش جا doré. الله الله. هات ثورة قلبت دوك حنايا قلبتها. واش نروح ندير؟ نروح نزيد لها الاخر الزبدة. انا هذه من انا حبيت نحب هذه الزبدة الحرة، تعطيها واحد ال goût هايل. ذاكني غاس ودي تفونس لكن تزيد تصيدنت ونخليها طيب. voilà هذيك الزيت اللي كبيتها من الفوق هي اللي تخلي المشوشه تاعي طيب في الجهة الثانية. شوفوا الله يبارك كيفاش جاتني، جات خفيفة هايلة والله، اروع ما يكون. واحد المشوشه تبعوا الخطوات كيما نوري لكم تخرج لكم واحد المشوشه اروع ما يكون. هنا دوك نعسلها الله الله، ديرلها سيله. هي شوفي normalement كي تعسليها تخليها شوية تبرد، شوية تبرد كيما au moins واحد 5 minutes باش تنحلها كامل هذاك الصهد اللي لداخل. ولكن انا تقلقت كيفاش نقطعها، قطعتها لكم نوريها لكم. voilà بسم الله ما شاء الله. هنايا دوكا نقصها هكا غير بالعقل، جات خفيفة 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 ريشه، جات اروع ما يكون. اذا والله العظيم هذه الوصفة تستحق التجربة، ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفة وتسيوها او بصحتكم. voilà هذه هي ما شاء الله. شوف مازالت هكا تنفنف، جات واحد خفيفة خفيفة وواحد البنه ما نحكي لكمش. ان شاء الله تعجبكم هذا الفيديو، تعاودوه كيما يقولوا، تعطوني وتكتبوا لي commentaire شباب كيما نتوما، وكثروا لي من les j'aime ديك. اذا ما واش نقول لكم، والله العظيم غير هذه الوصفات التقليدية هايلين وملاح، انسان يعلمهم. يعلمهم لبناتنا surtout. ها voilà، كل منطقة عندها كيما يقولوا وصفاتها، نتعلموا على بعضنا بعض. ان شاء الله تعجبكم، ودمتم في رعاية الله وحفظه. الى فيديو اخر ان شاء الله.